حمزة وعليكم السلام، ناس بوسعاده، تحية خاصة لخويا من بوسعاده و 58 ولاية اللي راه يتبع فينا. صح، نبداو على السريع. امين، جيب لي شو هذيك الريال مي 11 Pro Plus. نبداو ب l'occasion على السريع. بلي حتبدا بها. حنبدا بها خاطش هذه l'affaire تاع اليوم. هاي دير 62، هاي l'état تاعها خاوتي. هذه الريال مي 11 Pro Plus 5G في 12 la RAM، 256 mémoire. هذه كيما تشوفوا هاي l'état تاعها، فيها الباطا وفيها ال chargeur. Global Room، السعر تاعها دارت اليوم 5,390,000 فقط، السعر حصري. حصري، السعر l'état حصري. تاعها 10 sur 10. كيما راك تشوف، راني قلت لهم وصلت من غليزان. هاي l'état تاعها. تحية خاصة لخويا فتحي اللي جانا من غليزان. فتحية، انصحني بهاتف 4 ملايين. تبع معايا هذا ال live، كاين هنايا حبتك راهي يدور هنايا. زيد، donc نص جيب لي على الساعة شوية rapide. هذه فيها super AMOLED. هذه خاوتي écran تاعها super AMOLED، مستعملة، الريدمي نوت 11 428 بالباطا بال chargeur، فيها batterie 5000 ملي امبير. هذه فيها كاميرا 50 ميجا. هذه دخلت دوك حين دخلت. هاي l'afficheur تاعها، l'état تاعها 10 sur 10. ال prix تاعها، السعر تاعها 2,490,000 فقط. هذا افضل ما تجيب في نفس الفئة السعريه. عندك ريدمي 12C، عندك ريدمي 10، عندك ريدمي 9A. هذه écran تاعها super AMOLED و processeur سناب دراغون، يعني هذا processeur سناب دراغون. سناب دراغون 600. يا ودي غير تاكد. متأكد. تاكد تاكد خير، باك باللي غلطه بحقها. عطيني تشوف ال M 32 هذيك، عطيها. 628. هذه خالتي ال M 32 628. عندك ال cache arrière هذا مجروح شويه، كتن ما كاش داير له anti-choc برك. هاي كيما تشوفوا، هاي l'état تاعها، هاو ال cerceau تاعها، هاو من ال cerceau كيما تشوفوا. l'afficheur هاي فيها incassable. ايوا l'afficheur تاعها 10 sur 10، يعني ما راهي مجروحه. وزيد حاجة اللي ناكدها، ما فيهاش double afficheur. كيما تشوفوا هذه ما فيهاش double afficheur. l'état تاعها 10 sur 10، jamais دخلت réparation. ال prix تاعها امين 2,790,000، في ال six la RAM 128، écran تاعها super AMOLED، batterie تاعها 6000 ملي امبير، 628. زيد شد امين، عطيني الاخرى 464، activé غير شوية ال signal راه عندك. او يا لطيف، خاوتنا وحبابنا عاودوا طلعوا صحاب ال signal يا يما. صح، السلام عليكم من ورقله، ربي يوفقكم ان شاء الله نجو لكم. الله يحفظك نبيل، الله شافيك نذير، الله ça fait plaisir تجي لينا. هذه ال M 32 l'état تاعها مليحة كيما راكم تشوفوا. هاي حاله تاع الهاتف كيف كيف، 464، batterie 6000 ملي امبير، super AMOLED. ال prix تاعها 24 و 90. هذه خير ما تجيب ال F 13، خير ما تجيب ال M 13 اللي يجي écran تاعها LCD، batterie تاعها 6000 ملي امبير، وزيد فيها كاميرا تاعها 64 ميجا بكسل، يعني كاميرا تاعو cinématique ما شاء الله. هذه ال prix تاعها امين 24 نفسه. نفسه. زيد شور ثلاثة امين. تشوف لي هذه عبد اللطيف. دليل، الله ماني سامح فيك، خسار عليك خويا دليل. هذه ال M 13 بالباطا sans chargeur، فيها الباطا برك، فيها 6464، 2,090,000. هكا راني هدرت على السريع واش كاين l'occasion اليوم. الناس اللي تحب تواصل معنا 06 62 62 82 82، هذا الرقم الأول. الرقم الثاني 07 79 79 04 08. موقع المحلات، المحل الأول أنا في بليدة ولاديش حي الجواجلة، الموقع الثاني رانا في العفرون en face مركز الشرطة. زيد شوف لي ال A 15 عبد اللطيف. ال A 15، صح، ال A 15 عندنا trois couleurs. إصدار جديد. هذا الإصدار جديد، هذا هو نفسه السامسونج ال A 24، نحاو ال A 24 وجابوه في بلاصتو ال A 15. بزاف ناس ما يشفى يقتلوا. قلب بالنسخة تاع الفيتنام عبد اللطيف. في النسخة تاع الفيتنام، خير من الماليزي وخير من الهندي و original 100%. وكما قلت لكم ديروا 70 خط تحتها هذه كلمة original، les lives الجايين نهضروا عليها هذه كلمة. هكا خوتي، السعر تاعها اليوم في ال six la RAM 128، يجي écran تاعها super AMOLED، processeur هيليو G 99 6 نانومتر، الكاميرا تاعو كيما تشوفوا 50 ميجا. ننصح خاوتي في الفئة تاع 4 ملايين، الناس اللي تحب السامسونج هذا هو خير ما تشري ال A 24 واحسن ما تشري ال M 14 5G. وخير من ال M33 وخير من ال F23، يعني كامل la série اللي خرجت موراه هذه هي ال meilleure. امين، ال prix تاعها هذه شحال؟ ملايين و860. ما سمعتكش. 38 600. 3 ملايين و860 الف، 38 600، صح. امين، يعطيني ال trois couleurs، عطيني هذيك، صح، زيد لي هذيك، يعطيك الصحة. هذا خاوتي ال A34 5G، اصدار جديد، قلت لك اصدار جديد، اصدار قديم. هذه couleur اللي جديدة برك. و couleur جديد. و couleur جديده، باش نقول لكم couleur جديده، اصدار جديد، صح. هذا في النسخة الفيتناميه كيف كيف l'original، يجي فيه 8 la RAM 128. هذا راهو معروف، بلا ما نهضروا على المواصفات، نهضروا على السعر اللي يهمنا ويهمكم. ال prix تاعو امين اليوم شحال؟ ال prix 5 ملايين و240. 5 ملايين و240. ملي كان 53 900، عنده واحد ال 4 jours ولا 5 jours، او طاح اليوم تقريبا 140 الف، 5 ملايين و240. ايفون 7، ايفون 7، ايفون 7، نشوف. صح، نجاوبوا خالتي على السريع. محمد امين بليده، الله يحفظك، صباح الانوار ناس بليده. بلال صاري، الله يحفظك. قبل ما نبدا ال live واحد ال commentaire عجبني، قال لي حلل يا ماستر، فكرني في المقولة الشهيرة حلل يا ماستر. رمزي طومي، مرحبا بك خويا، صباح الخير، صباح الانوار، الله يحفظك خويا. ال OnePlus 10T ما عندناش، عندنا ال OnePlus ال Ace 2 Pro. Ace 2 Pro داير اليوم 10 ملايين و650، يجي فيه chargeur، يجي فيه 16 la RAM، 512 جيجا. خوتي الناس اللي تحب تسقسي على ال S24 Ultra، راهو اليوم طاح في ال prix. ملي كان 29 مليون، اليوم سعر تاريخي شويه، سعر حصري 27 مليون و800. اليوم السعر جديد 27 مليون و800. هكا خوتي، راهو طاح اليوم في ال prix ال S24 Ultra 27 مليون و800. صح، عندنا امين ال Oppo A2، هذيك ال Oppo Find، اعطيها لي امين. الله خير. ها ابي بالك. 29 50. شوف ان ال Realme هذاك، وش من Realme دليل؟ ال M32 628 تبعناها، دانا دايرين لها دوكا sur place 27 و 90. l'état تاعها 9 sur 10، 9 على 10، بالباطا، بال chargeur. Bon، هذا ال Find X3 Pro، ال Oppo ال Find X3 Pro، يجي فيه 12 la RAM ولا 12 256. اصبر نشعلوه. صح، المعالج تاع ال Realme هذا فيه Helio G99، يعني نفسه ال A15، هذا processeur واحد مع ال A15. السومة تاع ال Mi 11، ال Mi 11 لا لا، ما عندناش دوكا ال Mi 11. السلام عليكم بسكرة باديس، وعليكم السلام ورحمة الله. ابو حذيفة، مرحبا بك خويا، اخي الفاضل المبدعون، الله يجازيك خويا. هذا ماهيش حاجة امين. Bon، نعطيكم ال prix هذا في ال 12 la RAM 256 mémoire، ال Find X3 Pro، يجي فيه chargeur امين، يجي فيه chargeur. ال prix تاعو شحال؟ 6 ملايين و450. 6 ملايين و450، 6 و450. هذا من الفئة اللي نجحت بزاف، ال Oppo ال Find X3، وكاين ال Find X5، وكاين ال Find ال X6، يعني هذا راهو troisième في la gamme تاع ال Oppo، الفئات العليا. هكا خوتي، 6 ملايين و490. ال M34 5G ال prix تاعو 43 و 90، 4 ملايين و 390 الف. ال Redmi Q5 ما كاش، كاين Realme Q5، Realme C67 37 و 70 في ال 8 256. عندكم Redmi Note 13 Pro Plus ما كاش عمار. ال Vivo X 100 نصرو ما كاش، موش متوفر، عنده مدة من اللي مدخلش. خاطر ما تنساش الطابلة في ال black. ايه، طلعها، جيبها جيبها، جيب جيب الخاوتي l'affaire. مليون ونص كاينين. Realme 11 مستعمل ما كاش، ماهوش متوفر رضوان. Realme 11 Pro دليل 54 200 في ال huit 256. هذه خوتي tablette Blackview Tab 16، فيها ال batterie تقريبا 8000 ملي امبير، يعني ال batterie تاعو كبيره. عندك فيها 8 256، écran تاعها كبير تقريبا 10 pouces. هذه امين la RAM تاعها شحال؟ سامسونج مش معاه 8 8 تطلع حتى ل 14. ايه، 14 la RAM، 256 mémoire، يعني فيها 8 plus 6 يولي 14. عندك 256، ال batterie كبيره. ال prix تاعها امين؟ 4 ملايين 190، خلينا نحسب. 4 ملايين و190 Blackview. 4 ملايين و390. من 4 ملايين و390. هيا مليح، هاك شد خو. ال V 29 ما عندناش، كاين ال V 29 e. وعليكم السلام ورحمة الله. السير ال A 04 e، A 04 e نجم ن proposer لك خير منه، ال itel A 60 s خير منه. معليش نعطيك ال prix تاعو دار 1950 الف. سيدي علي، وشنو هو السؤال الشباب؟ Realme 10 Pro Plus ولا Samsung ال A 24؟ صح، قال لك انت واش تفضل ما بين Realme 10 Pro Plus ولا Samsung ال A 24؟ Realme 10 Pro Plus ناجح بزاف على Samsung ال A 24، من ناحية قوة الشحن ولا من ناحية ال design تاعو ولا من ناحية qualité d'image، يعني تليفون كامل. هذه نقطة. النقطة الثانية، ال Realme 10 Pro Plus ما راهوش كاين او ناقص. Realme 11 درنا له اليوم 4 ملايين و180 الف، 4 ملايين و180 في ال huit 256، يجي écran تاعو super AMOLED. ال A 20، ال A 34 او كاين quatre couleurs، كاين هذه اللي دخلت جديدة اليوم، كاينه هذه الصفراء، كاين ال silver وكاين ال noir، 5 ملايين و280. ال Honor 90 ما كاش، ماهوش متوفر. Bon خوتي، هذا واش كاين l'affaire اليوم. سمحونا اللي طولنا عليكم، هضرنا على المستعمل. تذكروا بالاسعار على السريع: ال Find X 3 Pro في ال 12 la RAM، 256 mémoire، 6 ملايين و490. ال Realme 11 8 256. جبنا هذا خاوتك ما تنسى. هذه خرجت وعاودت ولات، ما رفدتش علينا، الله غالب، وصلت حتى بسكرة. هذه l'affaire. Bon، هذه ال A 04 اللي هضرنا ال live اللي فات، 464، batterie 5000، بالباطا بال chargeur. السعر تاعها درنا لها 1390 الف فقط، 64 جيجا، 4 la RAM. هكا خوتي، ال A 24 ما كاش، كاين ال A 15 في بلاصتو. ها خويا، في عوض ما تجيب ال A 15، ال A 24 اللي يجي فيه الماليزي والهندي، كاين هذا في الفيتنام احسن منه. الله يعطيك الخير حبيبي، الله يحفظك سيدي علي. امين، شد عليا شو دقيقه. شحال نركب لك؟ 60 80. بالعباس، تحية خاصة خويا، وعليكم السلام ورحمة الله. خوتي يعطيكم الصحة اللي طلعتوا معنا، بارك الله فيكم اللي دعمتونا، وسمحوا لنا بالبزاف اللي طولنا عليكم. هذا ال live درناه اليوم امين شحال la date؟ 28. 28، ايه، 28 جونفي 2024. اكدوا على la date خاطر les prix يتبدلوا صباح وعشيه. هكا خوتي، عشية ان شاء الله كاينه l'affaire في ال Oppo A 78، l'affaire الزوجة Oppo A 2 Pro طاح مليح في ال prix، و l'affaire الثالثة ال Reno 10 5G. هكا خوتي، même GT Neo 5 SE لا دخلت quantité شابه نهبطوا لكم في ال prix ان شاء الله. يعطيكم الصحة اللي طلعتوا معنا. يوم سعيد للجميع، يوم موفق، بارك الله فيكم، سلام.